بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الجستيفاي كونتنت، لكن قبل نبلش في هذا الموضوع لازم أوضح لك بعض المصطلحات المهمة. وإحنا أخذنا في المحاضرات السابقة الرو والكولوم. هسا الرو في شغلة اسمها مين أكسيوس. مين أكسيوس معناتها المحور الرئيسي، وفي شغلة اسمها كروس أكسيوس وهي المحور المعترض أو المحور الاعتراضي، وهو من معنى اسمه واضح. يعني المين هو المحور الرئيسي والكروس هو المحور العكسي المعترض. فدائما المين بيكون مع اتجاه البناء. انت هسه عندك هون الرو بيبلش يبني زي هيك من اليسار لليمين، فتطلع المين كيف جاي. اما الكروس هو الاعتراضي او المعترض او العكسي، وبينزل لتحت. هاي النقاط راح تساعدنا كثير كمان شوي. لو اجينا على الكولوم نفس المبدأ، الكولوم بيبني لتحت، بلش من هون بعدين هاي بعدين هاي. فهاي المحور الرئيسي اللي هو اسمه مين اكسس. المحور الاعتراضي او العكسي اللي هو اسمه كروس اكسس، هي بالعكس. فاتمنى تكون الفكره صارت واضحه. خلينا هسه نبلش بالجستيفاي كونتنت. الجستيفاي كونتنت الديفولت فاليو إلها فليكس ستارت. شو معنى الحكي هذا؟ لو طبقناها على الرو راح تلاقيها نفس الطريقه اللي بتظهر دائما معنا على الشاشه، بيسموها فليكس ستارت وهي هاي الديفولت. وهذا هو المحور الرئيسي المين اكسس. اذا حكيت له فليكس اند كل الاطفال راح يجوا في النهايه. برضو شغال على المين اكسس. فانتبهت على شغله، انه justify content هو بيأثر فقط على المحور الرئيسي. لو حكيت له سنتر راح تصير كل الاطفال في السنتر. تعال نطبقها على الكلوب. اكيد هسه justify content راح تأثر على المين فقط. ففليكس ستارت في البدايه زي هيك، فليكس اند في النهايه، والسنتر في منتصف الكولوم. واكيد كمان انتبهت انه justify content فقط اثر على المحور الرئيسي اللي هو اسمه مين اكسس. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. تعال نطبقها مع بعض عشان تفهمها 100%. هذا الفيديو برعايه المبين اكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجه والجرافيك ديزاين. لمعرفه المزيد عن الدورات المقدمه راح تلاقي اللينك في الديسكربشن. نشأت لك فولدر جديد 54 justify content. راح نسوي، راح نيجي على البيرنت. طبعا نفس المثال أخذناه في المحاضرة السابقة، مش أي شيء جديد. أنا بس بدي أحكي له justify content. حكينا الديفولت إلها flex start، ما راح يتغير إشي. لكن حكيت له flex end سيف، هي صار في النهاية. فتعال نسوي documentation مع بعض. حكينا أول إشي كان في عندي شغلة اسمها flex start، وهي هي الديفولت. بعد هيك راح يكون في عندنا شغلة اسمها flex end. بعد هيك في شغلة اسمها عندنا center. هنجربها مع بعض. center وهيها في المنتصف. ممتاز. خلينا نجربهم هدول ثلاث خصائص على الكلوب. حكينا كلوب، قلنا الديفولت هي فليكس ستارت. برضو في عندنا فليكس اند راح تنزل لتحت. واخر اشي في عندنا السنتر. فاتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. بس هاي الخصائص الموجودة في الجستيفاي كونتنت؟ احكي لك لا. تعال نشوف كمان خصائص في الجستيفاي كونتنت. لو انتقلنا نفس المفهوم justify content الديفولت فاليو فليكس ستارت. لكن في الرو انت في عندك هنا هي الثلاث اطفال. شو انتبهت؟ انه في شغله اسمها سبيس بتوين. هاي السبيس بتوين تحكي لك انه انا راح اعطي مساحه متساويه بين الاطفال. لكن الطفل الاول والطفل الاخير ما إلهم اي مساحه بالمره. انتبهت هون؟ في مساحه قبل؟ لا. في مساحه هون بعد؟ لا. والمساحة بين الأطفال هي مساحة متساوية. فمعنى كلامي لو كانت هاي 50، فمعناته هاي برضو راح تكون هون المساحة الفاضية 50. وبرضو بتأثر على المحور اللي اسمه مين أكسس. سبيس إيفلي هي بتحكي لك أنا بحب أعدل. من اسمها هي بتعدل. كيف يعني بتعدل؟ كل الأطفال حتى الطفل الأول والطفل الأخير راح ياخذوا مساحات متساوية بالتساوي. يعني هل لو كانت 10 بكسل
هاي 10 وهي 10 وهي 10. سهلة كثير هاي. خلينا هسه نحكي عن السبيس أراوند. سبيس أراوند بتحكي لك المساحة بين الأطفال متساوية، لكن الطفل الأول والطفل الأخير باخذ نصف تلك المساحة. يعني على سبيل المثال لو كانت هي 20، أكيد هي حتكون 20، فالطفل الأول والطفل الأخير نصف ال20 كم؟ 10. برافو عليك. ونفس الحكاية تطبق على الكلوب. فهي السبيس بتوين مساحة متساوية بين الأطفال، لكن الطفل الأول والطفل الأخير لا يوجد أي مساحة، لا قبل ولا بعد. يعني لا قبل الطفل الأول في مساحة ولا بعد الطفل الأخير في مساحة. بيس إيفلي يوزع المساحات بالتساوي بين الأطفال. بيس أراوند هيوزع المساحة بالتساوي بين الأطفال، لكن الطفل الأول والطفل الأخير باخذ نصف تلك المساحة. يعني هاي كانت 30، هون حتكون 15، هون راح تكون 15. أكيد هي حتكون 30 وهي حتكون 30. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال نطبقها عشان ننهي محاضرتنا. فحكينا إنه في عنا شغلة اسمها سبيس بتوين، فانتبهت هون طبق نفس المفهوم اللي حكينا عنه سابقا، مساحة متساوية فقط بين الأطفال. أما الطفل الأول والطفل الأخير ما في مساحة. فخلينا نضيفها كمان فوق. خلينا ننزل سطر جديد أحسن. في عندنا كمان سبيس إيفري. إيش يعني إيفري؟ يعني بالعدل أو بالتساوي. كل الأطفال راح يأخذوا مساحة متساوية، حتى الطفل الأول والطفل الأخير. هذه كمان نضيفها. سبيس أراوند الموضوع شوي بيختلف، فخلينا نحكي هون أراوند. يحكي لك لا، مساحة متساوية بين الأطفال، لكن الطفل الأول والطفل الأخير نصف تلك المساحة. يعني هاي كانت مثلا 20، هاي أكيد حتكون 20، هاي 10، هاي 10. طيب نفس الكلام يطبق على الرو. خلينا أستعرض لك إياه بشكل سريع. هاي السبيس أراوند، أوريك هسه السبيس إيفلي والسبيس بتوين، نفس الخصائص ونفس المفاهيم. أتمنى تكون محاضرة اليوم واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.